السلام عليكم خوتي المغاربه، كي دايرين؟ الامور الصحيحه؟ اش تعاودوا؟ مبروك العيد، والله يدخل عليكم العيد على خير على امه سيدنا محمد وعلى جميع العرب وجميع الدول الاسلامية وجميع اي واحد مات لي باه الله يرحمه، ولا اي مرأة مات في هذا شهر رمضان، اي ام الله يرحمها. ومبروك العواشر من القلب الخالص. وانا تنقول لكم: امنت بالله وبملائكته وكتبه ورسله بيوم الاخره. والله عز وجل ذكر في كتابه: خلفاء الله في ارضه هم الملوك والاولياء الله الصالحين. ودابا نطلب محمد السادس يشوف واحد الجريمه، ماشي عليا انا ولا كذا، انا هما راه راديني حمق وراديني هما. النبي صلى الله عليه وسلم كان تيقول لي ساحر ومجنون. انا ما نهضرش عليكم على حالتي، هذوك الاوراق الاخرين مدرقهم. دابا تنقول جلالة الملك محمد السادس، في هذا الشهر وهذا المبارك، هذا العيد، اجي تشوف واحد المافيا اللي كانت خدامه في الدوله، يعني في الانتخابات، ماشي الامن الوطن، واحتراما للامن الوطن واحتراما للقايده. كاين تخلويط في بير زهران وداك الشيء تتحرق عليه بنادم. يعني حرقوا لي واحد المشروع اللي كانت الدولة غتوفروا ليا وغنقابل فيه بنتي، حرقوه ليا كامل. وقبل ما نخرج من 10 سنوات ديال السجن حرقوا مقر، وعندي ادله، وعندي ادلة ديال بصح. جلاله الملك، الله يخليك لنا فوق راس تاج المغاربة من طنجه حتى للقويره وخارج الوطن المغاربة وداخل الوطن. انا راه عيني بلا ما نهضر على هذا الشيء، وبزاف د الحوايج ما نهضرش عليهم دابا. تنطلب من الملك محمد السادس يعطي الاوامر السي الحموشي باش يشوف هذا الحريق اللي تحرق. وهانتوما شوفوا اللقطة الاولى كيفاش كانت هاد البراكه اللي فيها الطواريطات يعطوني لها الناس، ومن بعد غنوريكم كيفاش تحرقات. تعداد القايده هذه محطوطة وتيلوحوا البركاسه. شوف فين تيبولوا. علاش ما يعطيوليش هذه نقابل بنتي؟ ها انت شوف يا استاذه، شوف ذا ال terrain بير زهران. شوف شوف شوف، حاشاك شنو كاين لداخل. ها انت هادي راه حدا ال poste البوليس. شو كي داير؟ ها السلام عليكم خوتي المغاربه، دائما الجديد. شنو هو الجديد؟ السيمو كان باغي ياخذ المقر اللي وريتكم هذيك الخطرة، شعلوا فيه العافيه. ودابا الطواليطات اللي وريتها لكم مباشرة في اليوتيوب، وريتها لكم عند قلت القايده تعاونني وباش نقابل بها بنتي، هما شعلوا فيها العافيه. يعني كاينه مافيا في هاد بيران زاران، هذا هاد بيران زاران، هاد الحي كاينه فيه مافيا من تحت الدف. ها العافية شبكوها وحرقوا هاد الشيء كامل. هاو ها العافية في هاد الصباح، حنا كنا ناعسين، ها هما شعلوا كل شيء باش ما تاخذ حتى شي حاجة. محال تيحاربوني والدولة والحكومه، يعني راه ما تبقاوش ساكتين على هاد الشيء هذا. انا نعطيكم الادلة، ولا ما كاينش ادلة كاين. هاي عاد وريتها لكم في هذاك الفيديو، وغادي نهزها من الفيديو الاخر وغنوريكم الفيديو هذا كيفاش كانت وكيفاش شعلت العافيه. وهذا الشيء كامل العساس ديال بيران زاران وكل شيء حاضر، وهاد الصالح هاد العساس. يلا ها بيران زاران، ها الحي، ها هما شعلوا فيها العافيه، ها هي تحرقت. يلا بغينا السلطات دير خدمتها. هام اللي كنت باغي ناخذ انا مشروع، ها هما شعلوا فيها العافية خوتي المغاربة مباشرة باش ما ترزقش الله. والطواليطات هما هادو، ها الاولى، ها الثانية، ها الثالثة، ها الرابعة، ها الخامسة خوتي. هنايا هنا شعلوا فيها العافية بالعاني. هاد الشيء راه في خبار العدالة والتنمية وفي خبار الرباح، وباقي عنده عصابة بيران زاران، عصابة الرباح باقا في بيران زاران، الشفاره كاملين باقيين في بيران زاران ونصابه. اللي شعل فيه العافية كلشي باقي نصابه وكلشي غيترجع. واللي واخدين الحوانت واللي هارفين اي واحد هما شعلوا فيها العافيه، حقاش كنت باغي نقابلها. يعني هاد الكوده خصهم يخرجوا للمدينه، هادو كاع ما لايقين هنا، شعلت فيها العافية والاضراب بالنار وما كاينش اللي يتسوق. ها هما العصابة ديال العدالة والتنمية باقا في بيران زاران، باقي تسرقوا الحوانت، باقي تيديروا اي حاجة. ها هي شعلات العافية ليه، حتى واحد ما بغى يهضر، كلشي غيتحيد من هنايا، لا حوانت لا اي واحد. بيران زاران هادو الشفاره والصابه والمافيا ديال عزيز الرباح تيشعلوا العافية في اي واحد. ولا ضحكتي تضحك على امك، امك اللي ولدك سير تضحك عليها. هما كاملين هنايا، هادو كلشي ناصبين على الحوانت. كاين خويا حانوت وبادر تما نصبوا عليه، كاين الفريميجات، كاين العشاش، كاين اي لعبه. هادشي مافيا ديال الرباح، راه بيران زاران عامرة بالدواء والحشيش وكلشي business، كلشي تخلويط، اي واحد مخلويط هنايا. ومعاهم حتى زاران كلشي عشوائي، كلشي هنا في بيران زاران عشوائي. بغينا القانون ياخذ الحق، كلشي عشوائي. اي واحد تشعلوا في هذيك العافية غنعرفوا شكون اللي شعل فيها العافية. كلشي عشوائي هنايا، ومن طرف الرباح، العصابة ديال الرباح كاملة هنايا، كلشي عشوائي، كلشي غيتحيد. شعلتوا فيها العافية وصالح، يلا عطينا الخدمة ديالك كيفاش تحرقات هذيك، تحقر المقال كنت تحرقوا حاتم وما تسوقناش، ولكن باش تحرقوا هاد الطواليط راه ما نسكتش ليكم. عصابة الرباح، الدباحه من تحت، الحوانت، كاع اللي يعرف على فراميشه، اللي يعرف على عشه، كلشي غيمشي للحبس. اقسم بالله العظيم حتى انا غندخل معكم للحبس. المخلوطين، الشفاره، النصابه، كلشي هو حانوت ديال منعم وهذا حانوت ديال بدر، كلشي يمشي للحبس وراه يشعلوا فيها العافية. راه واش ما كاينش قانون في المغرب ولا شنو؟ كيفاش غادي تشعل فيها العافية وكاين الاضراب بالنار ياخذ عليه بدل 20 عام، وتتشعل العافية في شي بلاصة وما تتسوق لها حتى واحد؟ علاش زعما؟ حقاش كاينه عصابة الرباح في بيران زاران ولا وما كلشي التحقيقات عياخذ، كلشي عيرجع ومن الاول. وشحال من واحد تضرب به وكلشي وما بعد شفتوا الفيديو ديال الحريق، راه عندي حتى انايا شي حوايج ما نهضرش عليهم. هو جي راه الدله باش تعرفوني، محمد محام هو اللي تيتكلم معكم، يعني سيمو محام، يعني تعرف الله وتعرف الملك وتعرف الوطن ديالو. عمري ما خنت الوطن ديالي، ولكن ظلموني بزاف جلاله الملك محمد السادس. انا ما بغيتش نعترف حتى بالناس ديال الامن الوطني اللي هما ماشي كلشي خائنين، حاشا لله. راه كاينه واحد الاشخاص اللي تيمولوهم هادو في بيران زاران، راه كاينه عصابة في بيران زاران، عصابة ديال الخدامة في البرلمان وفي البلدية، وعصابه خدامه في بيران زاران، وكاين تيخلصوا شي ناس اللي تيديروك. وهاد الكاميرات راه نوريكم فيديوهات كاملين كيف هاد الحريق اللي مصورين بالفيديوهات، هانتوما شوفوه وكملوا الفيديو خوتي. الحمد لله كاينه العدالة ديال الله، اما العدالة والتنمية اللي كانت عندنا في قنيطره فهما جلاله الملك محمد السادس هما القتال عندنا في بيران زاران، هما اللي تقتلوا بنادم. راه كاينين جريمة القتل لجلاله الملك محمد السادس. السي الحموشي الله يرحم لك الوالدين، راه انا نموت وحده اخرى يموت، ولكن حقنا باش يوصل بهذا الفيديو هذا. شحال من واحد في بيران زاران تظلم، وعندي الشهود وعندي بالفيديوهات، وكاينين 7 الفيديوهات باقيين، 5 هوك وهوك. انا اصلا خدام مع الفرقة الوطنية باش ديروه في بالكم، انا تنعترف خدام مع الفرقة الوطنية، حقاش هذوك الناس هما اللي تيجبدوا الجريمات الكبار. واخا نتوما راه ديرني حمق، انا عطيتهم الفيديوهات كاملين وقالوا لي شنو تقول وشنو اللي ما تقولش. عرفتوا علاش؟ باش ما نوريكمش الاوراق ديالي كاملين. والسن بالسن، والعين بالعين والبادي اظلم. حرمتوني في بو العزيز اللي مات ومشوش، حرمتوني بزاف د الحوايج، حرمتوني الدعاء اللي باغيين يقتلوها ليا، اللي هي بنتي. الله ياخذ فيكم الحق، ولكن تايق في جلالة الملك والامن الوطن ورجال الامن ديال القنيطره اللي هما تيخدموا بالشرف ديالهم وبحقهم. وكاينين عاد ثلاثة خاينين من القدماء باقيين حاقدين عليا، ما خلاونيش نتوب لله. انا راه تايب، انا راه ماشي ارهابي ولا كذا، انا تنعرف الله، تنعرف النبي، تنعرف الملك، تنعرف با، تنعرف امي، تنعرف خوتي كاملين. بغيت نخدم في شهر رمضان، ديما تنجي نخدم تيبغيو يحيدوني، وانتم راه ما تخفى عليكم والو الامن الوطني. وشكرا لكم، وشكرا كاع الناس المغاربة اللي غيبارطاجيو هذا الفيديو، حقاش بزاف ديال الناس اللي تظلموا كيف حالي، بزاف ديال الناس بلا ما نسميهم، راه ما نوريكمش الاوراق ديالي. وتحياتي لكم خوتي اللي شاركوا معايا الطعام في هذا رمضان، واللي كلاو الطعام ديال الوالده، وكاع لا يهضر فيا ولا يقول فيا خايب او شهادة زور وكيفاش ينافق. بغيت هذاك الطعام ياخذ الحق، كاع اللي كلا طعام الوالده، واللي بغاني بالخير راه عيقاني بالخير، واللي بغاني بالشر عيقاني بالشر. حقاش انا الدستور ديالي هو القران الكريم، والدستور محمد السادس هو الله الوطن الملك، وحتى شي واحد من فوق القانون، واحتراما للامن الوطني. وشكرا خوتي المغاربه، السلام. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي أمه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين، والحمد لله رب العالمين. يا الله، يا رحمن، يا الله، يا رحمن، أنت الشافي، فأنت العافي، فأنت الشافي، فأنت العافي. في نهارك الجمعة وفي نهار المؤمنين. يوم الجمعة خلق الله آدم وخلق الشمس. يا أرحم الراحمين، فارحم أبي عبد العزيز وآباءنا أجمعين، وشافي أمي الحنونة وجميع أمتي الحنونة. أنت يا الله، أنت يا الله. أريد أتخذ بحق بإذن الله. أنت يا الله. أريد أن تعود الحق بإذن الله، فأنت الملك القدوس وأنت مالك الملوك. خلقت الملائكة من نور وجهك، وخلقت الجن من نارك، وخلقت العبد من طينك. فأنت الله، فأنت الله، فأنت الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله. الصورة إن شاء الله قاعد تفتح. بغيت الله عز وجل كاع اللي فتنوني وكاع اللي باغيين فيا الخدمة، أنا راه ما تنآمنش شي حاجة سميتها عقولة، تنآمن بالله وبكتبه وبرسله وبملائكته وبيوم الآخرة. آمنت بالله وبملائكته وكتبه ورسله وبيوم الآخرة. هاد الصورة تقرا على الديال. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الذي لا إله إلا الله الذي خلق والذي اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدوهم إلا يقربون إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كذاب كفار. قولوا إلى الله إن يأتى أحد ولدا ولا يسأل بالله ما يشاء سبحانه والله وحده القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلا أجل مسمى له العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجا وأنزل لكم منها نعيم ثمين أزواجا خلقكم في بطون أمتكم خلق من بعدها خلق فأنتم فلا تذلكم الله ربكم لا إله ملك إليه له الملك وإليه إله وقائمنا تصرفون له الملك وإليه لا إله إلا هو أفرأيتم تصرفون. إن تكفرون فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفور. إن تشكرون ويرزقكم لكم ولا تزروا زورة وزور أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فإنكم بما كنتم تعلمون إنه عليم بذات الصدور. صدق الله يا رب يجعل ويحفظنا وينجينا ويحفظ أمة سيدنا محمد في هذه العواشر في ليلة العيد. يا ربي ياخذ الحق، يا ربي ياخذ الحق، يا ربي ياخذ الحق. أي واحد أداني الله ياخذ الحق، أي واحد فتني والله ياخذ الحق، أي واحد بغى يضرني. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي أمه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الأمن بالله وبالملائكة وكتب الرسل واليوم الآخر. أنا ولد جباد الله واللي قلب عليا عندي اللي كيف حالك غنحيدك من الطريق. جزاك الله خيرا، طاع الله يدير الخير. بجواد الله وبذات الوالدين بجميع السادات والأولياء الله الصالحين. فهمتي؟ مازال ربي كبير وغياخذ الحق في اي واحد ظالم ظلمني وظلم عائلتي. فهمتي؟ اي واحد ظالم ظلمني وظلم عائلتي ربي ياخذ فيه الحق وجواد الله. وانا مازال معكم حتى اليوم الموت باذن الله.